جوله من برجوه واللوت وهبطنا لتحت بحال غتهبط لعين سلطان. وريتكم بعض المناظر وبعض سميتو، وكنتمنى من الله عز وجل هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش في الاشتراك والضغط على الجرس واعجاب في الفيديو وشي تعليق زوين. ولكم مني جزيل الشكر، وكنشكر كاع الضيوف اللي دخلوا عندي، وكنقول لهم القناه قناتكم ومرحبا بكم في داركم. وتحيه لكاع المتابعين ديالي العزاز فين ما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. هانتوما معايا وهانتوما معايا يا خوتي وحدايا، هانتوما معايا باترون والباترون. كاينه شي خديمه الله يرحم لك الوالدين. كنعرف ندير كلشي. نصب النعجان نطيب. الباترون يقولوا واحد البلاد واحد اللي يكون عنده حاشاكم وحاشا جميع المتابعين، يكون عنده الكلاب حيوانات يعني باترون، يعني هذاك هو الباترون ديال الكلب ديالو، راه حتى باترون يعني معلم ديال مول الشركه ديريكتور. دابا اجي برك اجي برك الشركه ما تقولوش باترون. اجي برك داكشي راه في الدول المتقدمه. اجي بارك الله فيك. دابا حنا قلنا لك باترون، رجعتيني انا كلب ديالك ولا؟ والله تنحيد لك الطاقيه. حيد لي الطاقيه، حيد لي الطاقيه، حيد لي الطاقيه. وعرفتي اخوتي خواتاتي وبنته طارت فيا كتدافع على باها، ما تحيديش لي الطاقيه. قلعتها لي ورجعتها لي. قربنا للقنطره. واحد المسافه ضربنا اخوتي وخواتاتي. ديال الماء هو اللي جايبينه من عين سلطان، من عين قلت لي عين سلطان، عفوا من عين برجوه واللوت. هاد التيو اللي كيبان لكم اخوتي وخواتاتي. بلاتي واحد الدقيقه مع الشمس. التيو اللي كيبان لكم هنايا هو اللي جايبين من عين من عين برجوه واللوت. مع كاينه حتى عين سلطان قريبه لنا، ما كايناش واحد المسافه بزاف، قريبه لنا. دابا بغيت نقول لكم عين برجوه واللوت، قلت لكم عين سلطان، جايبينهم من عين برجوه واللوت وغادي. البلاصه القنطره هذه راه كانت هنايا ضايعه. الطونسيون غطيحي. كانت هنايا ضايعه بحال الهيافه العين. وداروا لها سدوا وداروا لها قنطره هنايا. هاد القنطره هادي الطريق الاخر كيجي حنايا وكيمشي واه القنطره اللي شدتهم واحد المده طويله. دابا راه قريب كملوها، ما بقى لها والو. هذه راه غير تكمل هذه الطريق، غادي يفتحوا الطريق. سيري الطريطوار وحيدي باطي سوسوليك بابا. شوف داك المنظر ديال الطيور كي كيبان. القنطره القدام. انا مع هاد المسافه اللي تمشيت جاني الجوع. ما لقاش عندكم اخواتاتي شي ما يتكل.
رجعني الجوع. لك هذا قال اغيتوني مصاريني. شوفوا بنتي لبسات المونطو ديال باها. بعدي مني. ولا بابايا ولا بابا. والله يخليكم يا ربي، ديما ضاحكين وفارحين. نقول لكم البنات اخوتي وخواتاتي، بنادم يضحك ويفرح ويخليها على ربي كيما جات. اللي خليها الشاب خالد الله يذكروا عليها بالخير. كيما جات ان بنادم اخوتي وخواتاتي اش غيدي معاه؟ ما غيدي معاه حتى شي حاجه. الدنيا غير فانيه، الحياه قصيره. علاش كيقولك الدنيا لا تساوي جناح بعوضه؟ جناح ديال البعوضه ما كتساويش الدنيا. عاد حنا نهزوها منين تقالت، عاد حنايا نديرو على ريوسنا، نزيرو على ريوسنا ونقولوا كيفاش وعلاش ومناش. خليها على ربي، قادر بها مول القدره سبحانه وتعالى. كيما جات بنادم يضحك ويفوج على قلبو، ويفوج لا لقى يفوج تاع على خوتو، يفوج كي كندير معكم انا دابا، مفوجه على راسي مفوجه عليكم، والله يفوجها على كل شيء. واحد المنظر كي كيبان ديال المدينه من هنا. كيما جات خليها على ربي، كيما جات اول واد اللي كيهبط لعين السلطان. اخوتي وخواتاتي، هذا هو الواد اللي كيهبط لعين سلطان. شي كيبان لكم داك التراب احمر. سبحان الله العليا، التراب وحقا ديال الغرس. عرفتي التراب الاحمر اخوتي وخواتاتي الا درتو فيه الغرس مالكي. واخا تنكونوا راجعين ونشري لك مناضه. الله العظيم اخوتي وخواتاتي، هاد التراب زوين غير الغرس، غزال تبارك الرحمن. انا بعدا كون جبت شي حاجه فاش نديه كون ديت منه نغرس فيه شي حاجه. شفتوا على تراب اخوتي وخواتاتي كي داير تبارك الرحمن، على مزيناتو. هذا دابا لا غرستي فيه شي حاجه طلع لك واحد. كل بلادو التراب ديالها. كل البلاد والتراب ديالها سبحان الله العلي العظيم. التربه ديالها، التراب ديالك علاش كيجي الليمون هنايا حلو احسن من التربه هنا زوينه ديال المناطق ديالنا. التربه ديال هنا زوينه اخوتي وخواتاتي. كيصدق فيها كلشي. يغرسوا فيه الزيتون، يغرسوا المزاح، كيجي المزاح ديال بركان افضل من المزاح ديال شي نهار غنجي هنا ندي شويه التراب نغرس فيه شي حاجه. انا اخوتي وخواتاتي من المعجبين بالغرس، كيعجبني. واخا صافي غنمشيو هنا نشدو الطوموبيله ونمشيو. كتعجبني شي حاجه كيما كان نوعها مغروسه. هنا راه باقي مخدامين. شتي بلاصه الاشغال، هذه هي القنطره اللي قال لكم الجوج ديالي ديال عين. عادي بالله من الشيطان الرجيم. عين سلطان. بعد نوبات كيبقى بنادم كيهضر واحد شويه كيمشيو ليه الكلمات اللي كتوقع عليها تقولها ليا. هابطين تحت يعني
يعني عشنا هنايا كامل هذا الواد هذا. شفتوا البنات؟ هذا هو الواد. مشات منها هكذا زيتون كاينين بحاير. كاينين بحاير. شوفوا المنظر ديال المدينة من هنا. اللهم بارك وزيد في ذلك. يا ربي يفرجها على كل مهموم ويفاجي كل ويشافي كل مريض ويعطي لكل محتاج ويجرع الحنانة في قلوب الناس ويبعد علينا البلا والباس على الأمة الإسلامية يا ربي. شفتوا على منظر كي داير. على تقولوا نسيتكم تنساكم الموت وما ننساكم انا ادي لكل واحد حق ديالو. المتابعين ديالي اللي كيعجبهم هاد الجولات هما لا تقولوا نسيتكم، راه انا ما نسيتكمش، خصوصا المتابعين ديالي اللي كاينين في الدول الاوروبيه واللي من مدينه بركان. كنوجه لهم التحيه، كنقول لهم حياكم الله حياكم الله حياكم الله اللي خلاوها خوتنا الخليجيين. انا كنصور لكم شي حاجه جديده واستمتعوا معنا. شفتوا على منظر كي داير. راه القنطره لقدام غتكون تبان لكم في الفيديو. وهنا ما عرفتش واش ندير معكم الختام. هنا قال لي خلي هذا، قال لي ختامها مسك. ان شاء الله علينا وعليكم، ولا ندير معكم الختام من الطبيعه هاتي. المهم الدنيا كلها زينه، الله يزين لينا عليا حنا وانتم وجميع المسلمين. مليحه مليحه اللي خلاوها لبراكنا. مليح راك غايه خويا. واحد القضيه بغيت نقولها لكم اخوتي وخواتاتي. انا ما كنهضرش بالبركانيه على حساب باش يفهمني كل شيء، على حساب باش نوصل الرساله لكل شيء. هنا خوتي وخواتاتي العزاز وميماتي الغاليات غنختم معكم هذا الفيديو، وكنتمنى من الله عز وجل تكونوا في صحه جيده وفي احسن الاحوال وفي احسن الظروف ولكم مني الف تحيه واحترام. ولا تنسوني في الاشتراك والضغط على الجرس فضلا منكم وليس امر، وشي تعليق زوين وشي لايك. وانني احبكم في الله، وتحياتي لكم جميعا مع كامل حبي واحترامي، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. اختكم بشرى تحييكم. متتبعي الغاليين، اليوم درت معكم واحد الجوله من برجوه واللوت وهبطنا لتحت بحال غتهبط لعين سلطان، وريتكم بعض المناظر وبعض سميتو. وكنتمنى من الله عز وجل هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش في الاشتراك والضغط على الجرس اعجاب في الفيديو وشي تعليق زوين. ولكم مني جزيل الشكر، وكنشكر كاع الضيوف اللي دخلوا عندي، وكنقول لهم القناه قناتكم ومرحبا بكم في داركم. وتحيه لكاع
المتابعين ديالي العزاز فين ما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. هانتوما معايا وهانتوما معايا يا خوتي وحدايا، هانتوما معايا. باترون والباترون كاينه شي خديمه الله يرحمك الوالدين. كنعرف ندير كل شيء. نصب النعجان نطيب. الباترون يقولوا واحد البلاد واحد اللي يكون عنده حشاكم وحشا جميع المتابعين، يكون عنده الكلاب حيوانات يعني باترون، يعني هذاك هو الباترون ديال الكلب ديالو، راه حتى باترون يعني معلم ديال مول الشركه ديريكتور. دابا اجي البرك اجي برك الشركه ما تقولوش باترون. اجي برك هذاك الشيء راه في الدول المتقدمه. اجي بارك الله فيك. دابا حنا قلنا لك باترون رجعتيني انا كلب ديالك ولا؟ والله تنحيد لك الطاقيه. حيد لي الطاقيه، حيد لي الطاقيه، حيد لي الطاقيه. وعرفتي خوتي خواتاتي وبنته طارت فيا كدافع على باها. ما تحيديش لي الطاقيه. قلعتها لي ورجعتها لي. قربنا للقنطره. واحد المسافه ضربنا اخوتي وخواتاتي. ديال الماء هو اللي جايبينه من عين سلطان، من عين قلت لي عين سلطان، عفوا من عين برجوا ولوت. هاد التيو اللي كيبان لكم اخوتي وخواتاتي بلاتي واحد الدقيقه مع الشمس. التيو اللي كيبان لكم هنايا هو اللي جايبين من عين من عين برجوا ولوت، مع كاينه حتى عين سلطان قريبه لنا، ما كايناش واحد المسافه بزاف قريبه لنا. دابا بغيت نقول لكم عين برجوا ولوت، قلت لكم عين سلطان جايبينهم من عين برجوا ولوت وغادي. هالبلاصه القنطره هذه راه كانت هنايا ضايعه. الطونسيون غطيحي، كانت هنايا ضايعه بحال الهياف العين. وداروا لها سدوا وداروا لها قنطره هنايا. هاد القنطره هادي الطريق الاخر كيدفع حنايا وكيمشي واه القنطره اللي شدتهم واحد المده طويله. دابا قريب كملوها ما بقى لها والو. هذه راه غير تكمل هذه الطريق، غادي يفتحوا الطريق. سيري الطريطوار، سيري الطريطوار وحيدي باطي سوسوليك بابا. شوف داك المنظر ديال دوك الديور كي كيبان. القنطرة القدام. انا مع هاد المسافة اللي تمشيت جاني الجوع. ما لقاش عندكم اخواتاتي شي ما يتكل. راه جاني الجوع. لك هذا قال اغيتوني مصاريني. شوفوا بنتي لبسات المونطو ديال باها. بعدي مني.
جاي ولا بابا يا بنتي ولا بابا؟ والله يخليكم يا ربي، ديما ضاحكين وفارحين. نقول لكم البنات اخوتي وخواتاتي، بنادم يضحك ويفرح ويخليها على ربي كيما جات اللي خلاها الشاب خالد الله يذكروا عليها بالخير. كيما جات ان بنادم اخوتي وخواتاتي اش غيدي معاه؟ ما غيدي معاه حتى شي حاجه. الدنيا غير فانيه، الحياه قصيره. علاش كيقول لك الدنيا لا تساوي جناح بعوضه؟ جناح ديال البعوضه ما كتساويش الدنيا. عاد حنا نهزوها منين تقالت، عاد حنايا نديرو على ريوسنا، نزيرو على ريوسنا ونقولوا كيفاش وعلاش ومناش. خليها على ربي، قادر بها مول القدره سبحانه وتعالى. كيما جات بنادم يضحك ويفوج على قلبو ويفوج، لا لقى يفوج تاع على خوتو يفوج كي كندير معكم انا دابا، مفوجه على راسي مفوجه عليكم، والله يفوجها على كل شيء. واحد المنظر كي كيبان ديال المدينه من هنا. كيما جات خليها على ربي، كيما جات اول والدك يهبط لعين السلطان. اخوتي وخواتاتي، هذا هو الواد اللي كيهبط لعين سلطان. شي كيبان لكم داك التراب احمر. شوف التراب هذا كدير هنايا، سبحان الله العليا. التراب وحقا ديال الغرس. عرفتي التراب الاحمر اخوتي وخواتاتي الا درتو فيه الغرس مالكي. واخا تنكونوا راجعين ونشري لك مناضه. والله العظيم اخوتي وخواتاتي هاد التراب زوين غير الغرس، غزال تبارك الرحمن. انا بعدا كون جبت شي حاجه فاش نديه كون ديت منه نغرس فيه شي حاجه. شفتوا على طراب اخوتي وخواتاتي كي داير تبارك الرحمن، على مزيناتو. هذا دابا لا غرستي فيه شي حاجه طلع لك واحد. كل بلادو التراب ديالها. كل البلاد والتراب ديالها سبحان الله العلي العظيم. التربه ديالها، التراب ديالك علاش كيجي الليمون هنايا حلو احسن من التربه هنا زوينه ديال المناطق. يلا التربه ديال هنا زوينه اخوتي وخواتاتي. اش كيدير كيصدق فيها كلشي. يغرسوا فيه الزيتون، يغرسوا المزاح، اش كيجي المزاح ديال بركان افضل من المزاح ديال شي نهار غنجي هنا ندي شويه التراب نغرس فيه شي حاجه. انا اخوتي وخواتاتي من المعجبين بالغرس، كيعجبني. واخا صافي غادي نمشيو هنا نشدو الطوموبيله ونمشيو. كتعجبني شي حاجه كيما كان نوعها مغروسه. هنا راه باقيين خدامين. شتي بلاصه الاشغال هذه هي القنطره اللي قال لكم الجوج ديالي ديال عين عادي بالله من الشيطان الرجيم، عين سلطان. بعد نوبات كيبقى بنادم كيهضر واحد شويه كيمشيو ليه الكلمات اللي كتوقع عليها تقولها ليا. بالله هابطين تحت يعني عشنا هنايا كامل هذا الواد هذا. شفتوا البنات هذا هو الواد. منا هكذا زيتون كاينين بحاير. شوفوا المنظر ديال المدينه من هنا. اللهم بارك وزيد في ذلك. يا ربي يفرجها على كل مهموم ويفاجئ ويشافي كل مريض ويعطي لكل محتاج ويجرع الحنانه في قلوب الناس.
ويبعد علينا البلا والباس على الأمة الإسلامية يا ربي. شفتوا على منظر كي داير. على تقولوا نسيتكم، تنساكم الموت وما ننساكم انا ادي لكل واحد حق ديالو. المتابعين ديالي اللي كيعجبهم هاد الجولات تا هما لا تقولوا نسيتكم، راه انا ما نسيتكمش، خصوصا المتابعين ديالي اللي كاينين في الدول الاوروبيه واللي من مدينه بركان. كنوجه لهم التحيه، كنقول لهم حياكم الله حياكم الله حياكم الله اللي خلاوها خوتنا الخليجيين. انا كنصور لكم شي حاجه جديده واستمتعوا معنا. شفتوا على منظر كي داير. راه القنطره لقدام غتكون تبان لكم في الفيديو. وهنا ما عرفت واش ندير معكم الختام. هنا قال لي خلي هذا، قال لي ختامها مسك. ان شاء الله علينا وعليكم، ولا ندير معكم الختام من الطبيعه هاتي. المهم الدنيا كلها زينه، الله يزين لينا عليا حنا وانتم وجميع المسلمين. مليحه مليحه اللي خلاوها لبراكنا، مليح راك غايه خويا. اي واحد القضيه بغيت نقولها لكم اخوتي وخواتاتي، انا ما كنهضرش بالبركانيه على حساب باش يفهمني كل شيء، على حساب باش نوصل الرساله لكل شيء. هنا خوتي وخواتاتي العزاز وميماتي الغاليات غنختم معكم هذا الفيديو، وكنتمنى من الله عز وجل تكونوا في صحه جيده وفي احسن الاحوال وفي احسن الظروف ولكم مني الف تحيه واحترام. ولا تنسوني في الاشتراك والضغط على الجرس فضلا منكم وليس امر، وشي تعليق زوين وشي لايك. وانني احبكم في الله، وتحياتي لكم جميعا مع كامل حبي واحترامي، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. اختكم بشرى تحييكم.